ودي الله يهديكم الدراري، هادشي راه ماشي خدمة، راه ما فينا عاوتاني اللي سمع شي هضره من عند السي موسى الله يهديكم. راه السي عوشان داري اكثر من جدنا، راه كتشوف كلشي بعينيك. واني هادشي راه خدا اكثر من وقته. ديما تنقول لموسى ما تجيبش الدراري الصغار، سير سير ولدي سير خدم، سير خدمة السي، جمع داكشي دغيا. الخدمة ديال ساعة دايرينها في 3 سنين، انت مالك اصاحبي؟ شنو با في ال clinique؟ اش وقع ليه؟ ما عرفتش، غادو معنا مصطفى قال لي ضرباتو الطوموبيل وداوه لل clinique. قلت يلاه نمشيو عندو. سيري امتى هادشي؟ غا اليوم. اليوم ياك ما كلا شي ضربه خايبة؟ شكون عرف؟ المهم راهم مشاو في ال clinique وصافي. مسكين. المهم شنو دابا؟ واش تجي نمشيو نشوفوه ولا تمشي غير انت بوحدك؟ لا غنمشي غير بوحدي رقيه، دابا ما كاينش نمشيو بجوج، من بعد من بعد. صافي واخا، انا من بعد نمشي نشوف مرتو عيشه. يلا بسلامه. بسلامه. يلا بسلامه. لا حول ولا قوة الا بالله. من درا دكتور ما تخلعوش، غيولي لاباس ان شاء الله، ولكن راه ضاع منه الدم شوية، خصنا نعوضوه ليه. شكرا دكتور. ولكن المشكل اللي كاين ان الفاصلة ديال الدم اللي عنده راه قليله بزاف، حد الساعة ما لقيناهاش. واش من فصيلة عنده دكتور؟ عنده فصيلة او. نفس الفصيله اللي عندي يا دكتور. صافي مزيان، يلا تبعني. شكارتي ناري براخي ناري لعبت بيك الوقت موسى، عطيوني شكارتي. با با شكارتك ها هي عندي، حتى حاجة ما مشات منها، ارتاح. جيب لي شكارتي مسخوط، اش قربك ليها؟ ياك ما هزيتي منها شي حاجة؟ كون هاني يا سي موسى، راه جاب الله جينا حنا الاولين قبل لا يجي شي واحد. جيب لي شكارتي مسخوط، اش قربك ليها؟ الله يهديك هذا الراجل، كون ما هزاش هو غيجي شي واحد اخر ويديها. جيب لي شكارتي مسخوط، اش قربك ليها؟ جيبوا لي شكارتي. هابا ديها في صحتك الله يهديك، راك مريض. يحلها اش كاع غير لقى فيها كنز سيدنا سليمان. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. على سلامتك السي موسى، الحمد لله راه صحتك غادية وكتحسن ان شاء الله، وبفضل الله وولدك اللي عتقك بدمو. اش من ولدي يا دكتور؟ راه رزقي هذاك، كان قصر عليه رزقي، كنوكلو كنشربو، كنوكلو كنشربو، مي غيجي الدم خرجوا عليا كلاو ليا رزقي. قول لي يا دكتور الله يخليك، امتى غيخرج؟ ان شاء الله غيخرج غدا ان شاء الله بحول الله، ولكن شكون اللي غيتكلف بالمصاريف ديال الاستشفاء؟ اش من خلاص؟ فين جبتوني انا بعدا؟ فين كاين انا؟ شكون اللي قال لكم تجيبوني هنا؟ علاش ما ديتونيش للسبيطار ديال المخزن؟ ولا تخليوني غير في الدار؟ اش بغيتو تخرجوا عليا؟ تعديتوا عليا، انا ما نخلص والو. كون هاني يا دكتور، انا غادي نتكلف بالمصاريف. سمحي لي اختي عايشه ما جيتش عندك ال clinique، خفت غير لا يبقى فيك الحال. هاني اختي رقيه، الله يحسن العوان. وزيدون الحسين في الكفاية جا عنده البارح 2 مرات. با كان غيمشي فيها هاد المرة، غير ربي اللي جا من جهته. المشكلة حتى حاجة ما تبدلات فيه، غير ما زايد في التقرزيز. محالش واش كاينه شي حاجة في هاد الدنيا اللي غادي تخلي خالي موسى يتبدل؟ يا بنتي اللي تخلط ليه التقرزيز مع دمو محال يتبدل، من غير الا وقعت شي معجزه. وي غير ردو معاه البال لا يدير داكشي اللي قلت لك داك النهار. ربي كبير اختي رقيه، وكيخلصكم واحد على قد نيتو. بسم الله ابا زيد، شوية عليك. دينا ولدي مصطفى نشوف بيكالا ديالي فين كاينه. الله يهديك السي موسى، اش بغيتي شي بيكالا؟ انت راه خصك تمشي لدارك ترتاح، اش بغيتي هاد الشيء؟ با البيكالا ديالك مسته ما بقى فيها ما يتلبق. انت ولدي كريم اللي ما فيك ما يتلبق، البيكالا ديالي صحيحه ما يوقع لي والو، ديني نشوفها فين كاينه. واسي موسى انا غادي نشري لك بيكالا جديدة، واش بغيتي مازال؟ الله يهديك السي مصطفى، راه با عنده باش يشريو زين ديال البيكالات. تابع الله يجعل سامة، كنقول انا منين جاي نتلقى كتسناني غير نموت. شوف والله ما غتصوم مني تنقي سنانك، نقولها لك انا. يلا غاسي تزيد السي موسى. الزواج غير ما كاتبه لا رقيه، حتى نورا ان شاء الله غادي يجيها رزقها ان شاء الله. فين هو اختي؟ فين غادي تلقاي الراجل في هاد الوقيته اللي باغي ياخذ المسؤولية ديال الزواج؟ هادي هي الهضرة اللي ديما كنقول لامي. سمعتي البنت شنو قالت؟ ايه بنتي، ولكن انا غير داك الفرق اللي بيناتكم في العمر هو اللي ما عجبنيش. الفرق في العمر ما عمره كان مشكل اختي عيشه، اللهم تاخذ السيد بعقله ولا تدي شي برهوش اللي غياخذها لحمه ويرميها لك عظم. وزيدون قلتي السيد وقف معاه وقفه الرجال، هو اللي خلص ال clinique على باها وديما راد ليه البال، فين غتلقى احسن منه؟ بصح اختي وقف معاه وقفه الرجال، ما غنكروش هذا الشيء. هما دو جابو خالي موسى. ناري امي مشى رزقي مشى، عاوتاني دري هنا الموسم ما كتعمري في البراد، غدا جي عندي يقول لي تقاد السكر تقاد اتاي. عباد الله اللي عنده شي دار يمشي ليها، واش عباد الله ما كتعرفوش اللي مريض؟ ناري عباد الله، ناري غتخرجوا عليا.